السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هيبقى في الفيديو بتاعنا هنعرف طريقة ازاي ان احنا نعمل الجيسو في البيت لو احنا ما عندناش امكانية ان احنا نشتريه او هو مش متوفر في المكتبات الموجودة حوالينا. هنحتاج معانا علبة او برطمان فاضي عشان نحتفظ فيه بالجيسو اللي احنا هنعمله. هنحتاج بودرة تلج اي نوع، اللي هي بودرة الاطفال اي نوع. هنحتاج غيرة ابيض، وهنحتاج بلاستيك حوائط او دهان حوائط ابيض. وممكن نستخدم بدل بلاستيك الحوائط نستخدم لون اكريليك لو متوفر عندنا. هنبتدي اول حاجة نحط الغيرة. المقدار بتاعها هيبقى معلقة غيرة، لو احنا بنكيل بحاجة اكبر عشان هنعمل كمية اكبر هيبقى برضو نفس المقدار. يعني لو احنا هناخد واحد غيرة هيبقى قصاده واحد بودر. هننزل كل كمية الغيرة اللي احنا اخدناها. هنحط البودر، هنبتدي نقلبها كويس. هي في الاول هتبقى معانا سميكة، يعني هنحس ان هي زي العجينة، بس احنا هنكمل تقليب لغاية ما كل المكونات تندمج مع بعضها. كده اتأكدنا ان كل المكونات اندمجت مع بعضها، الغيرة والبودرة. هنضيف عليهم اللون الابيض. هنضيف نفس الكمية، معلقة. وهنقلب تاني كويس. هيبتدي الكثافة بتاعت الخليط هتقل بقى معانا.
زي ما انتم شايفين. احنا نقدر نتحكم في الكثافة بتاعة الخليط، ان احنا لو الكثافة دي يعني هتبقى تقيلة، ان احنا نفردها على الشغل اللي احنا هنستخدمه او هنعمله، ممكن نزود عليها شوية مية. هنزود حاجة بسيطة مية خالص. شايفين القوام بتاعه؟ برضو لو حابين نخفه اكتر نزود عليه شوية مية اكتر، بس ده بالنسبة لي القوام بتاعه حلو للشغل. احنا ممكن نستخدم الجيسو اللي احنا حضرناه دوت، ان احنا نغطي الكنفة، القماش اللي احنا بنرسم عليها في رسومات، لو محتاجين نغطيها تغطية كويسة للرسمة. ممكن نستخدمه برضو في الديكوباج، ان هو نعمله طبقة تأسيس للقطع اللي احنا هنعمل عليها الديكوباج. وده انا هبقى اعمله فيديو ان شاء الله لوحده، ازاي بنطبق الجيسو دوت تحت الشغل بتاعنا في الديكوباج. وبكده نبقى عرفنا طريقة الجيسو في البيت، لو احنا مش عارفين نوفره جاهز من المكتبة. لو محتاجين بسرعة مثلا جيسو دلوقتي ان احنا نعمله، برضو مش قادرين ننزل نشتريه حالا، هتبقى طريقة سهلة ولطيفة وسريعة، ما بتاخدش وقت نستخدمه فيها. لو الفيديو عجبكم ياريت نشترك في القناة ونعمل لايك ونفعل الجرس عشان يوصل لكم الفيديوهات الجديدة ان شاء الله. اشوفكم في فيديو جديد بإذن الله.